السلام عليكم، صباح الخير عليكم، مرحبا بكم. اليوم دورة صباحية من سوق بودواو. بسم الله ما شاء الله، عندنا حبيبات البينو، حبيبات porteur albino 2024 ما شاء الله، l'âge كامل في 5 شهور. عندنا هنا حبيبه روبينو هنايا راهي لتحت هذه. عندنا هنا jaune lipochrome porteur albino mâle confirmé. عندنا هنايا les albinos à partir de 1,4 million حتى 1,7 million في الحبه. عندنا حبيبات satinés في ال blanc خامة ما شاء الله، la taille ربي يبارك ما شاء الله، سلعه كامل ربي يبارك. الفرخ دار 550، l'adulte 800,000. ربينا هنايا في les femelles، بسم الله ربي يبارك، la posture ما عندك متايا، حاجة كامل ما شاء الله، حاجة كامل ما شاء الله. عندنا هنايا شوية حاجات مخلطين، عندنا الجاس، عندنا كلاسيك، عندنا femelle هنايا في ال début في ال rouge، عندنا les belles، وعندنا هنا couple kakariki ما شاء الله، هذه يعني حسبوا فيها. مرحبا للجميع. رقم الهاتف 045 96 59 72. مكان التواجد الأربعاء البوليدة، والتوصيل كاين 58 ولاية 50. مرحبا بكم.